مولاتي وردة السلطانات، العرباية اللي رح تاخدك لعند السلطانة خديجة صارت جاهزة وهي عم تستناكي. وانت بدك تجي معي وئام. أمر جلالتكم مطاع يا سلطانة. بدنا نروح على قصر الصيد، دله على الطريق. مو على أساس لعند السلطانة. اسكت! عم بقول لك بدنا نروح لهونيك. لازم نستعجل أكثر. خليهم يستعجلوا. سلطانة هالمشوار بلا، والله بيموتوني إذا حدا عرف. أنا أسيرة عندكم، اتركوا خطيبي. قلت لك قبل هلا عم تستني من واحد بربري كتير، مو هيك أنا بنظرك؟ أنا أخذت قرار ورح أنهي كل الأمور. تعال معي. سليمان، سليمان شو عم تساوي؟ الله يخليك اطلع من عندك. أنا ما فيني أشوفك عم تبكي يا سلطانة. سلطانة هيام، سلطانة، يا ريتني ما رديت عليكي وإجينا. ليش عملتي اللي عملته؟ ليش؟ بس انت وعدتني انه ما يكون في وحدة تانية بحياتك. سلطانة والله هذا الشيء اللي عم تساويه ما بيجوز. نفس، قلهم يوقفوا العرباية. وقف لشوف. نفس، ما عم اقدر اخذ نفس. لك وقف العرباية. Oh!